السلام عليكم. مرحبا بكم في تكوين خاص بالبرمجة اللغوية العصبية. إذا سنحاول في هذا التكوين أن الحديث عن ماهية البرمجة اللغوية العصبية. هل هي علم أم لا؟ ما هي الأشياء التي يمكن أن نستفيد به منها؟ ما هي الأشياء التي يمكن اعتبارها حقيقية من الأشياء الخيالية في هذا المجال؟ وكيف يمكن تطبيقها في الحياة العملية للطالب والأستاذ والمهندس والعامل في أي مجال، وكذلك حتى في الحياة العملية. إذا بدأت البرمجة اللغوية العصبية على يد جون جريندر وريتشارد باندلر، الأول متخصص في علم اللغويات والثاني متخصص في علم الحاسوب، وكان دارسا لعلم النفس. من هنا يمكن أن نفهم التسمية، سر هذه التسمية. فالبرمجة تم اقتباسها من علم الحاسوب، حيث نجد عدة برامج، وهناك علم خاص بالبرمجة اللغوية وجاءت من جريندر، نظرا لأنه عالم لغويات، وكلمة العصبية جاءت من دراسة باندلر لعلم النفس، لذلك تم تسمية هذا العلم بالبرمجة اللغوية العصبية. هذان العالمان قاما بإنجاز هذا العلم اعتمادا على نتائج كانت سابقة من طرف علماء آخرين. حسب موسوعة ويكيبيديا، فيمكن اعتبار البرمجة اللغوية العصبية شبه علم، لا يمكن اعتباره علما قائما بذاته، يمكن اعتباره شبه علم أو ما يسمى بعلم زائف. التسمية قد تبدو سلبية، لكن لنحاول أن نفهم كذلك من طرف ويكيبيديا ما معنى علم زائف. ينطوي العلم الزائف على التصريحات والاعتقادات أو الممارسات التي يتم الادعاء بأنها علمية وحقيقية معا، دون أن تكون متوافقة مع المنهجية العلمية. إذا هناك عدة تصريحات سيتم الاعتماد فيها على البرمجة اللغوية العصبية، أو اعتقادات أو ممارسات التي تثبت نجاحها في بعض الأحيان، لكن لا تتوافق مع المنهجية العلمية التي تنطلق من الافتراض إلى التجربة والخصائص وما إلى ذلك. إذا ليست هناك منهجية علمية صحيحة للتحقق من جميع الفرضيات كفرضية الرياضيات أو الفيزياء، لكن هناك نسبة كبيرة تحقق نجاح هذا المسألة. إذا هناك العلم الزائف يتسم بالتناقض والمبالغة، حيث أنه نجد بعض الأشخاص الذين يدعون بأنه فقط بالتركيز وبجذب الأمور سيتم الحصول على أشياء خيالية، لكن في نفس الوقت يمكن إدماج ذلك في ما يسمى بجانب التحفيز، حيث أن الإنسان كلما كان حافزه أكبر كلما كانت نتائجه أحسن. وهذا ما سنحاول أن نركز عليه في تكويننا أكثر في هذا المجال. إذا اعتمد العالمان كما سبق وقلنا على نتائج علماء سابقين، إذا لم يكونوا أول الأشخاص قاموا بذلك. فمن قبل بداية ما يسمى بالبرمجة اللغوية العصبية كان هناك أشخاص قاموا باستنباط واستنساخ النماذج السلوكية لأشخاص ناجحين في مختلف المجالات، والاعتماد والاستفادة مما حاولوا القيام به لتطبيق ذلك وإسقاطه على أشخاص آخرين من أجل الاستفادة من تجاربهم ووضعها لأشخاص آخرين. كذلك لم يكونا الوحيدين الذين قاموا بالعلم، فبطبيعة الحال كان هناك عدة علماء وأساتذة وباحثين ساعدوهم، على رأسهم غريغوري باتيسون. أيضا استطاع هذان العالمان تحديد نظرة منتظمة لتغيير أو لتحقيق ما يسمى بالتغيير الإيجابي في حياة الأشخاص بناء على شيئين، هو اللغة والأفكار. كان هذا هو أول شيء، هو كيف يمكننا أن نغير أفكار الشخص تجاه أمر ما ليجعل له قدرة على النجاح، وكيف يحدث هذا الشخص نفسه أولا وكيف يحدث الآخرين. إذا كيف يمكننا فقط بالاعتماد على اللغة والأفكار أن نغير الأشخاص ونغير الكثير. نأخذ مثال بسيط حتى لا نذهب إلى مجال أكبر. عندما يكون الإنسان مثلا يائسا، أو يكون يعاني من مشاكل في حياته، أو يكون عاجزا على اتخاذ القرار، يمكن أن يسمع كلمة من شخص ما فتؤثر هذه الكلمة فيه،
يكبر حافزه من أجل تحقيق ذلك الشيء فيقوم بذلك ويحققه. وهنا نقول أنه العلم زائف. لماذا؟ لأن هذا الأمر قد يكون صحيحا وبنسبة 80 أو 90%، لكن هناك بعض الحالات التي لا يمكننا أن نقول بالضبط بأنه بمجرد الكلام معها وتغيير حوارها ستتغير، لأن هناك عدة ضوابط لتحقيق شيء، لأنه لا يمكن أن نذهب إلى أمور خيالية كما نعلم جميعا. فمن أجل تحقيق الهدف هناك طريقة تسمى طريقة سمارت، فيجب هناك 5 ضوابط لتحقيق الهدف بطريقة عملية وعلمية تسمى سمارت. فأن يكون الهدف محددا، ويكون قابلا للقياس، ويكون يمكن الوصول عليه، ويكون واقعيا ومرتبطا بالزمن. إذا الأمر الثاني الذي تم الاعتماد عليه في تعريف الحاسوب، ثانيا تم الاعتماد على ما يسمى ببرنامج الحاسوب. إذا البرامج التي نستعملها دائما في حواسيبنا أو التطبيقات التي نستعملها على سواء في الحاسوب المحمول أو المنزلي أو حتى في الموبايل، فكلها تعتبر برامج للحاسوب. هذه البرامج هي مجموعة أو سلسلة من الأوامر تعطى للحاسوب لتنفيذ مهمة معينة في إطار زمني، ويطلق على جميع البرامج اللازمة لشغل الحاسوب وتنظيم عمل وحداته كذلك وتنسيق العلاقة بين الوحدات. إذا هذا هو ما معنى برنامج في الحاسوب. إذا الأمر الثاني، إذا بالإضافة للغة والأفكار، ثانيا تم الاعتماد على كيف يعمل برنامج الحاسوب الذي يقوم بأداء مهمته بدقة وبدون خطأ بنسبة كبيرة. إذا قمنا باستنباط طريقة عمل برنامج الحاسوب وطبقناها على الإنسان، هل يمكن أن يغير هذا الإنسان من طباعه، وبطبيعة الحال يغير من أفكاره ومن أقواله، وبطبيعة الحال هل يمكن أن تتغير حياته وتصبح نتائجه من نتائج سلبية إلى نتائج إيجابية؟ إذا هذا البرامج في الأساس، فأي شخص يريد أن ينشئ برنامج، لا نريد أن ندخل إلى تكوين في الإعلاميات، لكن أي شخص يريد أن يقوم بالبرنامج يجب أن يعتمد على ما يسمى بالخوارزميات أو الألغوريثمكس. الخوارزميات المشتقة من اسم العالم العربي الخوارزمي الذي كان أول من وضع أسس الخوارزميات، خصوصا عندما حاولت لحل معادلات رياضية بهذا الشكل. إذا يمكن وضعها على شكل أسئلة من أجل تحديد كل مراحل القيام بشيء ما. إذا مثلا كل شخص يريد أن يقوم بمعطى، فيجب أن يحدد ما هي المتغيرات، ما هي المعطيات التي لديه، ما هي الثوابت الأمور التي لا يمكن تغييرها، ما هي الشروط التي يجب تحقيقها للوصول إلى هدف، وكيف يمكن تكرار نفس العملية مع تغيير المتغيرات والشروط. مثال بسيط كمحاولة في مباريات كرة القدم، فعندما يريد فريق أن يسجل هدف يمكن أن نقوم بنفس التشخيص. الإنسان عندما يريد أن يحصل على شيء فمثل الفريق يريد أن يسجل هدف. إذا الفريق يحاول ويحاول ويحاول في كل مرة يحدد ما هي الأشياء. إذا كانت المحاولة ناجحة فإنه يعيدها من أجل تحقيق أهداف أخرى وتطوير الطريقة التي حصل بها الهدف. إذا يعتمد الطريقة التي حصل بها الهدف ويحاول تطويرها، وإذا لم يسجل الهدف فإنه يحاول أن يرجع ويرى ما هو الشيء الذي كان سلبيا في المحاولة الأولى ويتم تصحيحه وتقويمه. إذا تم تسجيل الهدف فإننا نتحدث عن محاولة ناجحة والعكس بالعكس. إذا بكل بساطة ما يمكن قوله هو أنه ذهب إلى أكثر من ذلك. لو انطلاقا من الأسئلة التي تحدثنا عليها، يمكن تعديل وحذف ما يؤدي إلى نتائج غير إيجابية. أفضل أن أزيح كلمة سلبية وأن أعوضها بكلمة نتائج غير إيجابية، واعتماد وتطوير ما يؤدي إلى نتائج إيجابية، كذلك إلى تحديد ما يناسب كل شخص. فلا يمكننا أن نقول بأنه ما دام فلان قد نجح في ذلك فإذا قمنا بما قام به هذا الشخص سنحقق نفس النجاح. إذا يجب أن يتم ملائمة ذلك لشخصية كل شخص. نفس المسألة،
لا يمكن للأستاذ في الدرس أن يحقق أن يفهم من عند جميع الطلبة بنفس الكيفية. لا يمكن للأم أن تعامل أبنائها جميعا بنفس الطريقة، فلكل شخصيته، لكن هناك أمور مشتركة بين الناس إذا ما تم الاعتماد عليها ستحقق تغييرا إيجابيا في أدائهم وفي حياتهم. كذلك هذا هو المعطى الأول. ثانيا، البداية هكذا كانت إذا، وبدأ هذان العالمان يقومان بدورات تكوينية، وبدأ هذا العلم يغير حياة العديدين من حيث العالم. بعدها بدأت الإرباح على هذين الشخصين، فوقع الخلاف بينهما فيما بعد في من هو الشخص الذي سيسجل هذا الاكتشاف باسمه. فظهرت بينهما منافسة غير شريفة، مما جعل كل شخص منهما يعمل وحده، فبدأ يقومان بمحفزات غير أخلاقية للأشخاص الذين يتعلمون منهم تلك الطرق، أو الأشخاص الذين كانوا يزورونهم من أجل جلسات استشارة أو أشياء. فبدأوا يقومون بعناوين تسويقية مثل كيف تؤثر على شريك حياتك، مثل مثلا كيف تبيع أي شيء لأي شخص، أشياء لها أمر تقني صحيح، لكن في نفس الوقت كانت لها العديد من الأمور السلبية، حيث جعلهم يبيعون العديد من الأوهام للأشخاص، فأثر بذلك على سمعة البرمجة اللغوية العصبية، فجعل الناس يتهربون من ذلك ويدخلونها في إطار بأنها فقط دجل أو أشياء من هذا النوع. بعد ذلك قامت بعض المؤسسات باعتماد هذه البرمجة اللغوية العصبية، ما يدعى بال PNL باللغة الفرنسية أو ال NLP باللغة الإنجليزية. فاعتمدته مؤسسات ذات مبادئ أخلاقية وطورت ذلك، وركزت بنفس الوقت على كل ما له علاقة بتطوير الأداء في العمل وتطوير العلاقات بين الناس وتحسينها بين الأزواج مثلا، وكذلك كيف يمكن الطالب أن يعطي أكثر من عنده. فتم تغيير الاسم إلى تسميات جديدة كمثال الهندسة النفسية، وحاول بذلك القيام بتهيئ وتغيير العديد من الأمور التي جعلت الأشخاص يحسنون من ظروفهم في العمل. كذلك هذا العلم من عوامل جذب العامل إلى العمل، لأنه يشعر في أثناء العمل بأنه في مأمن عن الأخطار. إذا كلما كان يعمل بشكل مرتاح، كما نقول أحب ما تعمل إلى أن تعمل ما تحب. وكيف أنه الشخص كلما زاد إنتاجيته فبطبيعة الحال سيزيد أجره وترقيته، وستقل عدد ساعات عمله، وستكون جودة أكبر في الخدمات التي يؤديها والآلات التي يستعملها. إذا أخيرا نلخص ما هي بين قوسين كما قلنا شبه علم البرمجة اللغوية العصبية. فهو يركز على ثلاثة أشياء. أولا، ما هو عصبي، حيث كيف يقوم الجهاز العصبي بالعمل، وكيف يقوم المخ بمعالجة المعلومات. وما هو اللغوي، الذي يبين كيفية تواصل الشخص والحواس التي يستعملها الشخص أثناء التعامل مع نفسه وذاته والآخرين. وكذلك البرمجة هي كيف يتم تنظيم المعلومات، لكن هذه المرة ليس من طرف برنامج لكن من طرف دماغ الإنسان. دمتم سالمين، وسنكمل إن شاء الله أجزاء أخرى لنفهم أكثر البرمجة اللغوية العصبية إن شاء الله.